مساء الخير والعافية والجمال على أجمل متابعين. جيتكم حبايبي اليوم فيديو جديد، أتمنى من عندكم تعطوني لايك وتعليق من إيديكم الحلوة. وهاي بنات يومي قدمته وياكم. هنا بنات سويت دولمة، بس أنا الدولمة مسويتها بالقناة، ف يعني اعطيتكم مقتطفات، يعني ما راح اسويها وياكم، بس مقتطفات. هاي بلشت خليت غسلت السلق وهذا الباذنجان والبصل، لان انا السلق كلش هواي صار بيها، فما سويت مواد يعني الباقية. اكثر شي اعتمدت على السلق. وهاي بنات المواد هم كلها ثرمتها، وبعد اضافات اضيف هم من بنات دبس الرمان، شبنت، كرفس مثل. بنات انا اذا تردون طريقة موجودة بالقناة. هنا بعد ما كملت الدولمة لفيتها كلها، جاني المسواك قلت خلنا اقوم اغسلني. وهنا بنات هم اعطيتكم مقتطفات من مسواقنا، غسلته كله وخليته بسلال، لما نشف المي مالته نبغى وين اضمه بالثلاجة. فهنا بنات هاي بديت هم طلعت المجرات، يعني خليت بيها الباذنجان وخليت بيها الموز، والبقيات بنات اخليه بسلال واضمنه. شوفونا بنات شلونكم ويا البرد، كلش باردة والله هاي الايام، الجو بارد كلش، بس الحمد لله والشكر شوية كهرباء احسن، يعني مو مثل قبل. فهنا بنات بديت هسه اضم وياكم المسواك، وراح اضمه بالثلاجة. وهاي هي، اشوف بعد شنو اسوي وياكم. احنا بنات الشغلة تجر الشغلة، الحمد لله والشكر، اهم شي الصحة والعافية، الله يعطينا الصحة والعافية، وان شاء الله نقدر نكمل شغلنا بالبيت. هنا بلشت شنو بنات بعد ما كملت قلت خلنا نروح اكنس البيت. فهنا انا دائما هم بنات قلت لكم دائما اكنس وياكم البيت، بس انا بنات احب ان اقدم يعني يوم وياكم شنو اسوي شنو ما اسوي بيه من طبخات، من اذا طبخة انا ما مسويتها بالقناة احب اسويها وياكم. اقول يجوز وحدة يعني تستفاد من عندها، او مثل اكو شغلة مثل بيها بالطبخة مثل جديدة، بس اذا مسويتها بالقناة ما احب اعيدها مرة ثانية، يعني مقتطفات اعطي لان موجودة هي بالقناة، فما اخلي يعني نفس الوصفة يعني شلون اعاده. فهنا أنا بنات بديت هسه انظف وياكم، والتنظيف بنات ننظف بالليل والله، وحتى بالنهار يرجع نفس الشي. بعد هاي اللي عتها الجهال هي يعني تحس وتعرف يعني، بس اللي عتها يعني الكبار لا والله يبقى البيت يعني كأنما هو. فهنا بلشت بالبداية شلت المفارش والكتن بنات أنا كلهن، لما أكنس وأكمل إلا النوبة أرد على وما أقول كانت الهوسة شنو، فقلت لكم راح أكنسهن والنوبة أرجع المفارش، أرجع الكوشايات، يعني آخر شي أبخر، أشوف أخلي بخور أو معطر مال الجو، أشوف شنو عندي أخليه. ووراها بنات النوبة أقوم مثل أشوف أمسح هالسيراميك يعني الموجود الطالع من الزولية، فأبدي إن هنا أنا أجي للمطبخ. بعد ما أكمل المطبخ النوبة أروح للغرفة، وهكذا بنات أكمل النوبة أمسح. شوفونا بنات شنو انتم تكملون شغلكم أكثر شي بالليل بالنهار؟ والله هو شغل الليل صراحة كلش حلو، يعني قاعدين الصبح قليل عند الشغل، بس إذا ما يبقى يعني على حاله هاي هم راح تجي الشغل بالنهار. بس الأكثر الأمهات أنا مني تروح نور للدوام، أقوم أشوف شنو عندي ما عندي، مثلا ملابس أغسلهن، مثل جدري أخليه، مثل لحم أسلقه، مثل دجاج أسلقه، هيك يعني بنات. مثل شوف شنو مرقه اليوم مثل أسوي أبدي، بس تروح نور أبلش الهاي حتى عمود أكمل كله على وقت قبل لا تجي من الدوام. وإن شاء الله التوفيق للجميع الطلاب، هسه بلشوا دوام، ها يا رب العالمين التوفيق والنجاح إن شاء الله. قولونا بنات شنو انطونا النتائج لو بعدهم. هنا بنات اجي شنو عشت شوف السحقة، حيرة العشاء ما تنوصف. اي فقلت خلنا اسوي هاي الاكلة، صار بيها ردت اسوي انا بس بتيتة يعني هيك مكعبات اقليها واخلي عليها بهارات، وقلت ليش ما اخلي عليها طماطة وهاي، فخليتها صار بيها بس انا والبنات. فسويت انا هيك يعني هاي بتيتة بنات وطماطة وهاي، بس صارت والله كلش طيبة. يعني ما ادري لان خلط، ما اعرف، يعني اكلي انا بالنسبة لي اول مرة اسويها، يعني هيك جت ببالي وسويتها. بنات الواصلة لهنا وما مطيتني like، تعطيني like وتعليق، اريدكم تشجعوني وترفعوا لي الفيديو. ان شاء الله راح اقدم وياكم فيديوهات كلش حلوة، انه هيك هواي اشياء عندي جديدة ان شاء الله راح تشوفونها بالفيديوهات الجاية. ما اريد اقول لكم شنو هي، بعدين انتم راح تشوفونها وتقولون شنو هي وتعطوني رايكم على الفيديوهات الجاية. هنا بنات شوفون بديت هاي اثرم اللي حطيت كل بنات الحلو بيها، هاي لا تعب ولا شي الاكلة، يعني كلها المواد تخلينها سوا، وهذا احلى شي يا بنات. والله ماكو يوم راحة، يعني عشي جاهز هيك يعني ونرتاح، هو حتى لو العشاء يعني تجيبين مرة مرتين. اي فهنا بنات شنو خليت، هو قلت لكم هاي البوتيتا والبصل وخليت عليها كركم، وراح اضيف الطماطم بنات. هي هاي يعني مو اكلة مبتكرة وهاي، بس والله بنسويتها والله كلش طيبة، يعني عجبتنا وسهمنا وسهمكم العافية حبايب قلبي. واهلا بالمشتركات الجدد، نورتنا القناة وعلى راسي حبايبي والمتفاعلين، اهلا وسهلا بكم حبايب قلبي كلكم على راسي، اهلا وسهلا بكم قناتي وقناتكم. فهنا أنا بنات هاي بعد ما كملت يعني قلي، هسه اخر شي راح شنو اضيف الطماطة وبس. هي هاي الاكلة مال شيف شاهين، سهلة بنات، كلش سهلة وبسيطة وحلوة وبسرعة تخلص. اي هاي بنات شنو الاضافة، ضفت كاتشب، الكاتشب انطاها من طعم بنات كلش طيب. شوفونا بنات شنو العشيات هم تحتارون بيهن مثلني، والله حيرة حيرة العشيات، واحد يحتار بالعشاء شنو يسوي. الغدا شوية أنا عندي أهون يعني من العشاء، العشاء أكثر شي تحتارين بيه، حتى لو تسوين كباب سمبوسة هاي السوالف يعني هم تظلين تحتارين، هم يعني تخلص كباب عروق، فتخلص يعني الأكل كله. هنا هاي بنات كملت أكلتنا وسهمنا وسهمكم العافية حبايب قلبي، ولا تنسون like وتعليق من ايديكم الحلو.